بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح الذي هو أصح كتاب بعد كتاب الله جل وعلا عن الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. هذا الحديث ساقه البخاري رحمه الله في مواضع عديدة من كتابه الصحيح بإسناده رحمه الله إلى علقمة بن وقاص الليثي. ففي الموضع الأول منها قال علقمة رحمه الله: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول على المنبر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وذكر الحديث. وفي موضع آخر قال علقمة رحمه الله: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يخطب، قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس إنما الأعمال بالنية، وذكر الحديث. فهاتان الروايتان لهذا الحديث العظيم، وكلتاهما في صحيح الإمام البخاري رحمه الله، تفيدان أن هذا الحديث العظيم المبارك ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في خطبته العامة على منبره صلوات الله وسلامه عليه، تنبيها للأمة وإيقاظا لها واستشعارا لهذا المقام العظيم من مقامات إصلاح القلوب. وتأسى به الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وخطب به على المنبر مذكرا بمقام النية ومنزلتها العلية. ولا يزال دعاة الخير وأئمة الصلاح الناصحون لعباد الله يذكرون في كل مقام في المنبر وغيره بأهمية النية ومكانتها العظيمة، وأنها أعظم ما تستصلح به القلوب. ثم إن الإمام البخاري رحمه الله صدر كتابه الصحيح بهذا الحديث العظيم، فهو أول حديث ذكره في كتابه المبارك. وصنع مثل صنيعه جماعة من أهل العلم، حيث صدروا بهذا الحديث العظيم مؤلفاتهم وبدأوا به مصنفاتهم، تنبيها من هؤلاء الأئمة على أن النية يحتاج إليها عبد الله المؤمن حاجة ماسة في طلبه للعلم وفي عباداته كلها. فإن الأعمال معتبرة بنياتها، فلا صلاة معتبرة عند الله، ولا صيام، ولا حج، ولا صدقة، ولا بر، ولا أي قربة إلا إذا قامت على نية صالحة، بحيث يكون قد ابتغي بالعمل وجه الله تعالى. فالأعمال معتبرة عند الله جل وعلا بنياتها، فإذا كانت النية لله خالصة ويبتغى بالعمل وجه الله جل وعلا قبل الله من العامل عمله. وإن لم يكن العمل كذلك رد على عامله وإن كثر وتعدد وتنوع. وقد قال الله تعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. ويقول جل وعلا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ويقول جل وعلا: ألا لله الدين الخالص. والآيات في هذا المعنى كثيرة شهيرة. ولهذا تكاثرت النقول عن أهل العلم تعظيما لهذا الحديث وبيانا لمكانته العلية، حتى قال الإمام الشافعي وغيره من أهل العلم: هذا الحديث، أي حديث عمر رضي الله عنه، ثلث العلم. وجاء عن الشافعي رحمه الله أنه قال: يدخل هذا الحديث في 70 بابا من أبواب الفقه، فهو يدخل في الصلاة وفي الصيام وفي الصدقة وفي الحج وفي كل طاعة، فكل تلك الطاعات لا تعتبر إلا بالنية. والنبي عليه الصلاة والسلام
ضرب في الحديث مثالا يقاس عليه في كل طاعة، قال: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، أي من كانت هجرته إلى الله ورسوله نية وقصدا فهجرته إلى الله ورسوله ثوابا وأجرا، فإذا صلحت النية تحقق الثواب وثبت الأجر، وإذا فسدت النية رد العمل ولم يقبل، لأن الله عز وجل لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا لوجهه جل وعلا. وقول الإمام الشافعي رحمه الله عن هذا الحديث إنه ثلث العلم يوضحه قول الإمام أحمد رحمه الله: أصول الإسلام تدور على 3 أحاديث: حديث عمر رضي الله عنه إنما الأعمال بالنيات، وحديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، وحديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات. وبيان ذلك أن دين الله تبارك وتعالى إنما هو فعل للمأمورات وترك للمحظورات واتقاء للمتشابهات، وجمع ذلك كله في حديث النعمان. ولا يتم ذلك إلا بأمرين: أن تكون صورة العمل الظاهرة موافقة للسنة، وهذا ما بين في حديث عائشة رضي الله عنها من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، وأن يكون في باطنه لله خالصا، وهذا ما بين في حديث عمر رضي الله عنه إنما الأعمال بالنيات. فما أحوج العبد إلى إصلاح نيته ومعالجة قصده وتصحيح إرادته في جميع أعماله، في صلاته وصيامه وحجه وجميع طاعاته، بألا يبتغي بشيء من ذلك إلا وجه الله، لأنه ليس شيء من ذلك يكون مقبولا مرضيا مشكورا عند الله تعالى إلا إذا كان لله خالصا، ولن يدخل معه في قبره من صالح عمله وسديد قوله إلا ما قصد به وجه الله تعالى. أما تلك الأعمال التي يعملها العامل يريد بها شهرة أو يريد بها سمعة أو يريد بها مراءة أو يريد بها دنيا فانية أو يريد بها رئاسة زائلة أو غير ذلك من الحظوظ، فكل ذلك لا يكون عند الله مقبولا ولا يكون عنده جل وعلا مرضيا، لأن من شرط العمل المقبول أن يكون قد ابتغي به وجه الله جل وعلا. قال الله عز وجل: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وإصلاح النية يحتاج إلى مجاهدة مستمرة للنفس، لأن النية تتفلت، والصوارف التي تصد العبد عن الإخلاص في الدنيا كثيرة، والله تعالى يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ولهذا فإن معالجة النية ومجاهدة النفس على الإخلاص لله أمر مطلوب من المسلم إلى آخر نفس وإلى آخر لحظة من الحياة، لأنه لا يزال تأتيه الصوارف والصواد عن الإخلاص من هنا وهناك، فيحتاج كل وقت وكل حين إلى معالجة نيته وإصلاح مقصده وإطابة إرادته. وقد ورد عن السلف رحمهم الله نقول عظيمة في التأكيد على النية وإصلاحها والعناية التامة بها، وقد نقل جملة منها الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى في كتابه جامع العلوم والحكم. قال رحمه الله عن يحيى ابن أبي كثير قال: تعلموا النية فإنها أبلغ من العمل. وعن زبيد اليامي قال: إني لأحب أن تكون لي نية في كل شيء حتى في الطعام والشراب. وعنه أنه قال: انوي في كل شيء تريده الخير حتى خروجك إلى الكناسة. وعن داود الطائي قال: رأيت الخير كله إنما يجمعه حسن النية وكفاك بها خيرا وإن لم تنصب. قال داود: والبر همة التقي ولو تعلقت جميع جوارحه بحب الدنيا لردته يوما نيته إلى أصله. وعن سفيان الثوري قال:
ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي لأنها تتقلب علي. وعن يوسف ابن أسباط قال: تخليص النية من فسادها أشد على العاملين من طول الاجتهاد. وعن مطرف بن عبد الله قال: صلاح القلب بصلاح العمل، وصلاح العمل بصلاح النية. وعن بعض السلف قال: من سره أن يكمل له عمله فليحسن نيته، فإن الله عز وجل يأجر العبد إذا حسنت نيته حتى باللقمة. وعن ابن المبارك قال: رب عمل صغير تعظمه النية، ورب عمل كبير تصغره النية. وقال ابن عجلان: لا يصلح العمل إلا بثلاث: التقوى لله، والنية الحسنة، والإصابة. وقال الفضيل ابن عياض: إنما يريد الله عز وجل منك نيتك وإرادتك. انتهى ما نقله الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: النية هي مما يخفيه الإنسان في نفسه، فإن كان قصده ابتغاء وجه ربه الأعلى استحق الثواب، وإن كان قصده رياء الناس استحق العقاب، كما قال تعالى: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. وقال: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس. وفي حديث أبي هريرة الصحيح: في الثلاثة الذين أول من تسعر بهم النار، في الذي تعلم وعلم ليقال عالم قارئ، والذي قاتل ليقال جريء وشجاع، والذي تصدق ليقال جواد وكريم. فهؤلاء إنما كان قصدهم مدح الناس لهم وتعظيمهم لهم وطلب الجاه عندهم، لم يقصدوا بذلك وجه الله، وإن كانت صور أعمالهم صورا حسنة. فهؤلاء إذا حوسبوا كانوا ممن يستحق العذاب، كما في الحديث: من طلب العلم ليباهي به العلماء أو ليماري به السفهاء أو ليصرف به وجوه الناس إليه فله من عمله النار. وفي الحديث الآخر: من طلب علما مما يبتغى به وجه الله لا يطلبه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها ليوجد من مسيرة 500 عام. وفي الجملة القلب هو الأصل، كما قال أبو هريرة: القلب ملك الأعضاء والأعضاء جنوده، فإذا طاب الملك طابت جنوده، وإذا خبث خبثت جنوده. وهذا كما في حديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما المتفق عليه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح لها سائر الجسد، وإذا فسدت فسد لها سائر الجسد، ألا وهي القلب. فصلاحه وفساده يستلزم صلاح الجسد وفساده، فيكون هذا مما أبداه لا مما أخفاه. إن الإخلاص لله سبحانه وتعالى هو حقيقة دين الإسلام ومفتاح دعوة الرسل عليهم السلام. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وقال سبحانه: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. وحقيقة الإخلاص إفراد الرب جل ثناؤه وتقدست أسماؤه وتبارك اسمه وتعالى جده ولا إله غيره بالمحبة والإجلال والتعظيم والخوف والرجاء وتوابع ذلك من التوكل والإنابة والرغبة والرهبة، فلا يحب سواه، وكلما كان يحب غيره فإنما يحب تبعا لمحبته وكونه وسيلة إلى زيادة محبته، ولا يخاف سواه ولا يرجى سواه ولا يتوكل إلا عليه ولا يرغب إلا إليه ولا يرهب إلا منه ولا يحلف إلا باسمه ولا ينذر إلا له ولا يتاب إلا إليه ولا يطاع إلا أمره ولا يتحسب إلا به ولا يستغاث في الشدائد إلا به ولا يلتجأ إلا إليه ولا يسجد إلا له ولا يذبح إلا له وباسمه، ويجتمع ذلك في حرف واحد، وهو ألا يعبد إلا إياه بجميع أنواع العبادة.
وعلى العبد في هذا المقام أن يجاهد نفسه على السلامة من كل قادح في الإخلاص أو ناقض له. قال ابن القيم رحمه الله: لا يجتمع الإخلاص في القلب ومحبة المدح والثناء والطمع فيما عند الناس، إلا كما يجتمع الماء والنار والضب والحوت. فإذا حدثتك نفسك بطلب الإخلاص فأقبل على الطمع أولا فاذبحه بسكين اليأس، وأقبل على المدح والثناء فازهد فيهما زهد عشاق الدنيا في الآخرة. فإذا استقام لك ذبح الطمع والزهد في الثناء والمدح سهل عليك الإخلاص. فإن قلت: وما الذي يسهل علي ذبح الطمع والزهد في الثناء والمدح؟ قلت: أما ذبح الطمع فيسهله عليك علمك يقينا أنه ليس من شيء يطمع فيه إلا وبيد الله وحده خزائنه، لا يملكه غيره، ولا يؤتي العبد منها شيئا سواه. وأما الزهد في الثناء والمدح فيسهله عليك علمك أنه ليس أحد ينفع مدحه ويزين ويضر ذمه ويشين إلا الله وحده، كما قال ذلك الأعرابي للنبي صلى الله عليه وسلم: إن مدحي زين وذمي شين. فقال صلى الله عليه وسلم: ذلك الله عز وجل. فازهد في مدح من لا يزينك مدحه، وفي ذم من لا يشينك ذمه، وارغب في مدح من كل الزين في مدحه وكل الشين في ذمه، ولن تقدر على ذلك إلا بالصبر واليقين. فمتى فقدت الصبر واليقين كنت كمن أراد السفر في البحر في غير مركب. قال تعالى: فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. وقال تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. ألا ما أحوجنا إلى أن نقرأ مرات وكرات قول نبينا صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه، لنداوي قلوبنا ونتفقد نياتنا. اللهم أصلح نياتنا أجمعين، واهدنا إليك صراطا مستقيما، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.